بسم الله، توكلنا على الله، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم خوتي خواتاتي المشاهدين العزاز، شو اخباركم؟ كيف احوالكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن حال، انتم ووليداتكم وعائلاتكم ان شاء الله يا ربي، ودائما تكونوا بخير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر البودنجال بالفرماج والكفته في الطاجين اللي كيجي رائع اخوتي خواتاتي، كيجي بنين بزاف وكيجي ما تقنعوش منه. نبداو على بركة الله باش ما نطولش الفيديو. كما كتشوفوا هنا عندي الطاجين ها هو، وعندي رابعه ديال الكفتة ها هي اللي طحنتها مع البصله وفص ديال الثومه وشوية الملحة وشوية البزار، وها هي درتها كما كتشوفوا كريكبات. وعندي هنايا جوج بطاطات ها نتوما اللي قشرتهم غسلتهم وقطعتهم طريفات ها نتوما مدقرين، اللي غادي نديرهم ما بين دويويره ودويويره. هنايا عندي كما كتشوفوا ها هي تقريبا 3 المطيشات اللي طحنتهم ودرت معاهم شوية البزار، شوية التحميره الحمراء حلوة، وشوية الثومه والملحه فقط، هادو هما التوابل. وهنا كما كتشوفوا عندي الفرماج ها هو ديال الكوده اللي درتو على قطعتو طريفات ها نتوما كما كتشوفوا كوده. وهنا عندي الفرماج، عندي عفوا عندي البودنجال ها نتوما كما كتشوفوا غسلتو قش، درتو طريفات هكا، يعني قطعتو هكا طريفات كما كتشوفوا طوالين، وشويتو في الفران نص شوية ها نتوما كما كتشوفوا محمر شوية ها نتوما. ودابا غادي نبداو على بركة الله. كما كتشوفوا غادي نشد وحده هكا بودنجاله، غنشد وحده بودنجاله وغادي ندير فيها فرايميجه ها نتوما كما كتشوفوا فوقها، وغندير فيها شوية ديال الكفتة هاكا كما كتشوفوا، وغادي نديرها بحال هكا ها نتوما كما كتشوفوا ها نتوما. وغادي ما بين الوحدة والوحدة غادي ندير بطاطا بحال هكا، غندير بطاطا، ومني نسالي غادي نخوي ديك مطيشه من الفوق كما كتشوفوا، نخويها عليهم من الفوق صافي. وعلى ما نسالي الطاجين نسالي هاد النتيجة نوريكم كيفاش غادي. وها نتوما خوتي خواتاتي كما كتشوفوا لما ساليت الطاجين ها نتوما كما كتشوفوا كله درتو يعني ما بين ها نتوما كما كتشوفوا ها هو ها نتوما على ما ساليتو يعني درتو كورت يعني لداخل الفرماج والبودنجال وهذا، ودرت الصلصه ودرت الزيت زيادة، كيبغي شوية الزيت زيادة هانتوما كما كتشوفوا كيبغي شوية الزيت زيادة باش كيجي زوين وكيجي معلق، كيجي زوين بزاف. جربوه وان شاء الله. دابا لما غادي نديرو يطيب تقريبا ساعة حتى ساعة ونص هكا، كنقص عليه البوطه شوية بشوية، ولا ما يكون جاهز ان شاء الله غنوريكم النتيجة ان شاء الله. ها انتم اخوتي خواتاتي كما كتشوفوا ها النتيجة ديال الطاجين ما شاء الله، كيجي زوين بزاف، كيجي معلق ومعسل، كيجي زوين بزاف بالبودنجال والفرماج والكفته والصلصه ديال الطوماط، كيجي زوين بزاف. نوريكم وحده ها انتم كما كتشوفوا حتى باقي سخون، ها انتم كما كتشوفوا ها هو راه كيجي زوين بزاف، كيجي فيه داك الفرماج من الداخل وكيجي زوين بزاف بالكفته، تيجي بنين بزاف. ايوا كما كتشوفوا كنقدموه مع هذا الخبز ديال العيش ها هو كما كتشوفوا ها هو يلاه صايبتو ها هو دابا. ايوا هذه هي النتيجة، نتمنى تعجبكم وتجربوه وتردوا عليا في ال commentaire. وبسلامه عليكم خواتاتي، الله يعاوننا ويعاونكم وسمحوا لينا، وبسلامه عليكم لفيديو جديد ان شاء الله، الله يعاونكم.